جبت لكم بقى في الفيديو بتاعنا النهارده اسرار وتكات حواوشي الجزار. اول ما عرفت طريقته وطريقه الخلطه بتاعه الحواوشي قلت لازم اقولها لكم. بجد طعمها يجنن، والخلطه بتاعته الجميله جبتها لكم بكل اسرارها اللي بتميز حواوشي الجزار عن حواوشي اي مطعم تاني او كمان الحواوشي اللي بنعمله في البيت. 3 تكات الجزار بيعملهم علشان يطلع الحواوشي بالطعامة والجمال اللي احنا بنشوفه ده. جبت لكم الطريقة بكل تكاتها وأسرارها. يلا بقى حطي لايك للفيديو وتعالي نسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام ونشوف المكونات بتاعة الحواوشي. اول حاجه كده ومبدئيا لو هتعملي نص كيلو لحمه هتحطي عليه نص كيلو من البصل، وده اول تركايه الجزار بيعملها انه بيضيف البصل قد اللحمه. لو هتعملي كيلو حواوشي هتضيفي كيلو بصل. انا معايا هنا نص مفروم، هضيف عليه نص كيلو بصل. وكمان معايا فلفل رومي اخضر وفلفل رومي احمر، والفلفل الاحمر مهم قوي جدا هنا. ودي برضو تاني تركاية معانا الجزار بيعملها. الفلفل الاحمر بيدي طعم جميل جدا للحواوشي وبيميز طعمه وبيوديه في حتة تانية خالص. طبعا انتي برضو هتحطي عليه نص كيلو من الفلفل، ولكن هنا انا حاطه حوالي ربع كيلو بس. ومعايا كمان قرن فلفل حامي وخمس ست فصوص كده من التوم، وملح وفلفل اساسي معايا. والبهارات بقى بتاعته هي جنزبيل وقرفة وكزبرة جافة وبابريكا. والسر التالت معانا كمان هو البيكنج باودر، هنحط منه معلقة من البيكنج باودر. تمام، دي هي المكونات بتاعتنا. معاكي بقى الكبة كده وهتحطي فيها البصل، هنضربه كده بس مش هنعصره، يعني هنضربه ان هو يبقى مفروم ناعم ولكن مش هنعصره. لو ما عندكيش كبة هتقطعيه على ايدك بالسكينة كده مكعبات رفيعة جدا. بعد بقى ما ضربته كده هبتدي بقى ان انا احط الفلفل. ما حطيتش معاه الفلفل من الاول لان انا عايزاه يبقى برضو باين كده، ما يبقاش ناعم قوي. لو ضرب مع البصل هيتوه كده في قلب البصل. حطيت بقى الفلفل الرومي وقرن الفلفل الحامي وحطيت الثوم وحطيت برضو الفلفل الاحمر وضربتهم كده ضربة مع بعض. برضو عايزة الفلفل يبقى باين كده شوية ما يطحنش قوي. بعد كده بقى هجيب بولة وافضي فيها الخلطة اللي عملناها دي كده. اي بولة كده بس تكون كبيرة شوية عشان لسه هنحط على الخلطة دي اللحمة. هضيف بقى التوابل بتاعتنا اللي هي الملح والفلفل والقرفة والجنزبيل والكزبرة الجافة المطحونة ناعم والبابريكا. البابريكا برضو بتديها لون حلو قوي وبتوحد لون الخلطة دي مع اللحمة. وبضيف كمان البيكنج باودر. البيكنج باودر هنا بقى وظيفته او ميزته ان هو بيخلي اللحمه رغيف الحواوشي كده ينفش معايا، وبيخلي كده رغيف الحواوشي يعلى. هنا بوريكم بصوا الخلطه عامله ازاي وريحتها رهيبه، شايفين شكلها عامل ازاي؟ بجد شكلها حلوة قوي وريحتها تجنن. شوفوا بقى لما نحط الخلطة دي كده في قلب رغيف العيش وندخلها الفرن وتشوفوا بقى ريحتها، طعمها يجنن. ريحتها كانت بجد قلب الدنيا، كانت ريحتها رهيبة. حطيت بقى عليها كده اللحمة، وعايزة اقول لكم ان اللحمة لازم يكون فيها نسبة كده من الدهن. ويا سلام بقى لو حاطة معاها قطعة كده من اللية بتبقى طعمها حلو جدا. ودي برضو الجزار بيعملها، بيحط عليها كده قطعة من الدهن او قطعة من اللية. ولو عندك قطعة ليا بتحطيها في الفريزر كده لما تنشف وبعد كده تتجمد، يعني بعد كده تبشريها عليها بتديها طعم وتست عالي قوي. عجنتهم بقى كويس كده مع بعض، تقعدي تعجني فيهم كده لمدة 10 دقايق وتركنيها على جنب كده برضو ترتاح لمدة 10 دقايق كده عبال ما نجهز العيش بتاعنا. عندي بقى العيش البلدي العادي اللي بنجيبه من الافران العاديه ده، بقطعه بقى بطريقتين. اول طريقه ان انت بتقطعي الحرف بتاعه كده زي ما انت شايفه، او بتقطعي بقى ايه الطريقه التانية ما بتقطعيش منه، بتقصي بس كده الرغيف من فوق. طبعا اللي يريحك تعمليه، بس الطريقه الاولانيه دي بتكون احسن او بتخلي شكل الرغيف يعني شكله حلو كده وبيكون شكله اشيك واحلى. بعد كده الخلطة معايا بقى اهي، هبتدي بقى ان انا احشي الرغيف كده. بجيب كورة كده قد كبشة ايدي يعني كده، او طبعا زي ما تحبي، عايزة تمليه او امليه، عايزة تخففي فيه شوية طبعا براحتك وحسب ذوقك. ولكن لو كترتي فيه قوي برضو ما تخافيش، هيستوي معانا وهيطلع زي الفل. هنا بوريكي ان انا حاطه بصي كميه لحمه حلوه، بصي سمكها قد ايه. فطبعا هتحطي براحتك. خدت زي كوره كده وحطيتها وما بفردهاش بقى بايدي،
بضغط عليها يعني بفردها كده حاجة بسيطة، وبضغط بقى كده بقفل الرغيف وبضغط بايدي كده علشان اوزع اللحمة وفي نفس الوقت رغيف العيش يمسك في اللحمة زي ما انتوا شايفين كده. يعني ما بفردش بايدي، بحطها بس كده افردها كده اوزعها يعني، وبعد كده بضغط عليها بقى واوزعها في العيش كله كده بايدي وانا قافلة رغيف العيش. هعمل بقى الكمية بتاعتي كلها كده زي ما انتوا شايفين. وطبعا لو انت عايزة تعمليها بالعيش الابيض اللي هو اللي مش مدعم يعني اللي هو بيتباع في الافران العادي مفيش اي مشكلة. هنا رغيف العيش البلدي زي ما انتوا شايفين حجمه كويس يعني، ولكن الرغيف التاني هيرمي معاكي كتير قوي، اللي هو بيتباع رغيف ب50 قرش ده هيرمي معاكي كتير لانه طبعا صغير عن ده شوية، فهيعمل معاكي كمية اكتر. انا اللهم بارك عمل معايا 8 ارغفة من العيش البلدي بتاع الفرن المدعم اللي بنجيبه العادي ده. بعد كده بقى معايا طاسة هدهنها كده بالزيت زي ما انتوا شايفين، بس الزيت يعني ايه هيبقى زيادة شوية، يعني هندهن دهنة كده زيادة شوية. هرصي بقى العيش بتاعي كده زي ما انتوا شايفين او الحواوشي، وبعد كده برضو هدهن وشه كده بالفرشة، برضو هدهن وشه زيت. وكمان ما ننساش ان الحواوشي في برضو نسبة كده من الدهون، وانا بسويه كده على طول يا بنات في الفرن عادي وبيطلع مستوي وجميل وهتشوفوه معايا ما فيهوش اي حاجة. يعني مش هنحطه على النار الاول وبعد كده ندخله الفرن، لا خالص، انا هدخله الفرن زي ما هو ودقيقتين 3 كده طلعه اضغط عليه كده بالمشة بتاعتي كده زي ما انتوا شايفين، وبعد كده اروح مدخلاه الفرن تاني ياخد لون، واروح قلبها على الوش التاني ياخد لون برضو كده من تحت، وبعد كده هخرجه. طلع معايا بقى بالفرن من الفرن بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم ريحته جباره، خد لون كده من فوق ومن تحت يعني من الوش ومن الظهر. انا بحط اول حاجه على ظهره زي ما شفتوا بياخد اللون، وبروح حطاه قلبها على وشه برضو ياخد اللون، وبعد كده بطلعه. عايزه اقول لكم ريحته في منتهى الجمال. وهقطع واحد معاكم كده، هقسم الرغيف معاكم تشوفوه من جوه اللحمه مستويه والخلطه شكلها يجنن، وبجد بجد طعمه تحفه. هتعمليه بالطريقة دي هتلاقيه في منتهى الجمال ومش هتبطلي تعمليه كده تاني. وكمان بيدينا كمية حلوة قوي وبيرمي معايا عدد أرغفة حواوشي حلوة جدا. يعني كمان غير ان هو لذيذ وطعمه حلو جدا زي الحواوشي بتاع الجزار، غير ان هو هيوفر معانا برضو في الأكلة دي وهيرمي معانا كمية حلوة. يا ريت بقى تحطوا لايك للفيديو وتعملوا بقى وتجربوه بطريقتي، ومستنيه رأيكم في الكومنتات. ودي كانت الوصفة بتاعتنا النهاردة، واستنوني بقى ان شاء الله. عندي طرق كتير قوي للحواوشي اقتصادية وموفرة، وكمان هنعملها بطرق تانية غير اللحمة المفرومة. يعني عندي افكار كتير قوي للحواوشي، لو حبيتوا قولولي في الكومنتات وانا اجيب لكم كذا طريقة للحواوشي يتعمل غير اللحمة يعني طرق موفرة وكمان في نفس الوقت مغذية ولذيذة واولادك هيحبوها. ده كده الفيديو بتاعنا النهاردة. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك حلو كده وتشيروا الفيديو كده في كل حتة وفي كل مكان عشان الكل يستفاد بالخلطة الجميلة دي. وما تنسونيش برضو من صالح دعائكم، عايزة دعوة حلوة كده منكم لما تعملوا الطريقة وتعجبكم. وهسيبكم في رعاية الله واشوفكم في فيديو جديد على خير، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.